بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. هذه الآيات مطلع سورة الأحزاب، وهذه السورة من القرآن المدني الذي نزل على النبي صلى الله عليه وسلم بعد هجرته إلى المدينة. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بتوجيه الخطاب إلى نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم. قال جل وعلا: يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. يا أيها النبي، أولا لم يوجه الله تبارك وتعالى في القرآن خطابا للنبي إلا وخطاب بالوصف، ما ناداه الله تبارك وتعالى باسمه في القرآن قط، وإنما دائما يا أيها النبي، يا أيها الرسول، يا أيها المدثر، يا أيها المزمل، ولم يأتي يا محمد كما جاء في يا موسى، يا عيسى. فالأنبياء كلهم ناداهم الله تبارك وتعالى بأسمائهم، إلا أن النبي ناداه بوصفه صلوات الله والسلام عليه، وهذا من تكريمه وإعزازه صلوات الله والسلام عليه. النبي هو النبي، يعني المنبأ المخبر بالأخبار العظيمة من الله تبارك وتعالى. يا أيها النبي خطاب من الله تبارك وتعالى لعبده ورسوله محمد صلوات الله والسلام عليه، الذي نبأه الله، أي أخبره بأخبار الغيب ونبأه وأرسله سبحانه وتعالى إلى العباد. اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، أمر من الله تبارك وتعالى نبيه بتقوى الله. وإذا كان العبد في الأساس من أهل تقوى الله تبارك وتعالى، فيكون أمر الله تبارك وتعالى له بملازمة التقوى والثبات عليها. فهنا الأمر للنبي صلى الله عليه وسلم يعني ملازمته للتقوى والثبات عليه حتى يلقى الله تبارك وتعالى. ومعنى اتق الله خفه، لأن تقوى الله تبارك وتعالى هي مخافته التي تبعث على اجتناب عذابه سبحانه وتعالى، وهذا لا يكون إلا بالتزام أمره سبحانه وتعالى واجتناب نواهيه. الخطاب الموجه إلى النبي صلوات الله وسلامه عليه لا شك أنه خطاب إلى عموم المؤمنين، وحين يكون النبي داخل في هذا الخطاب، وحين يكون يخاطب النبي صلى الله عليه وسلم وهو خارج عن هذا الخطاب، كما في قول الله تعالى: فإذا كان المؤمنين داخلين، كقول الله عز وجل: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
وحين يكون الخطاب موجه للنبي صلوات الله وسلامه عليه وحكمه هو خاص به، يعني لا يدخل النبي في هذا الخطاب، كقول الله تبارك وتعالى: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. فلا شك أن هذا الخطاب موجه إلى النبي، والمعني غيره، لأن أبوي النبي قد ماتا قبل ذلك، وإذا وجه الخطاب على هذا النحو يكون من باب تشريف الخطاب. إذا كان النبي يوجه له هذا فلا شك أن غيره من باب الأولى تشريف للخطاب وبيان أنه يجب العناية يعني والإحسان إلى الوالدين مهما كان. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. نهي من الله تبارك وتعالى نبيه أن يطيع الكافرين والمنافقين. الكافر هو الذي الجاحد بآيات الله تبارك وتعالى، الذي علم آيات الله تبارك وتعالى ودعا إلى الله وجحد هذا وأنكره. والمنافق هو الكافر الذي أظهر يعني الإسلام وأظهر النفاق وأبطن النفاق، فهو كافر على الحقيقة لكنه مظهر يعني الإسلام، وهو أخطر كذلك من الكفار، وعذابه أشر من عذاب الكافر، كما قال تبارك وتعالى: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. إخبار من الله تبارك وتعالى الذي أمر بهذه الأوامر، عليم بكل عباده سبحانه وتعالى، حكيم يضع كل أمر في نصابه. فكل أمر الله تبارك وتعالى حق وهي موضوعة في نصابها جل وعلا. فالله هو العليم الحكيم، العليم بأحوال عباده سبحانه وتعالى، الحكيم الذي يضع كل أمر في مكانه الصحيح. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. أمر من الله تبارك وتعالى رسوله أن يتبع ما أوحاه الله عز وجل إليه. اتبع ما يوحى إليك من ربك، واتباعه هو الإيمان به وتنفيذه كما أمر الله تبارك وتعالى. ما يوحى إليك بالبناء لما يسمى فعله يوحيه، والوحي هو الإخبار بطريق خفي، الإعلام بطريق خفي، وكان الله تبارك وتعالى يعلم رسوله بما يشاء بما ينزل عليه من الآيات عن طريق هذا الوحي، عن طريق جبريل الذي يأتيه فيسمع النبي صوته، ويكون أحيانا مثل صلصلة الجرس، وأحيانا يتمثل له الملك رجلا يراه النبي ولا يراه غيره فيكلمه صلى الله عليه وسلم. واتبع ما يوحى إليك يعني كل الأوامر والنواهي التي يوحيها الله تبارك وتعالى إليك من ربك، الله سبحانه وتعالى، وربك إلهك وخالقك ومولاك سبحانه وتعالى. إن الله كان بما تعملون خبيرا. بيان أن الرب تبارك وتعالى علي خبير، يعني الخبرة هي أدق العلم بما يعمله الخلق سبحانه وتعالى. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. التوكل على الله تبارك وتعالى تسليم الأمر إليه، وتعلق القلب بما عنده سبحانه وتعالى، وبيان أن ما شاء كان وما لم يشأ لم يكن، وأن الأمور كلها بيديه سبحانه وتعالى. فيقوم العبد بما أمره الله تبارك وتعالى به، ويكل بعد ذلك نتائج ذلك إلى الله سبحانه وتعالى، هو الذي بيده الأمر كله وإليه يرجع الأمر كله. توكل عليه، سلم أمورك كلها إليه سبحانه وتعالى، واعلم أن أمر العباد كلهم إليه جل وعلا. وكفى بالله وكيلا، كفى به وكيلا، متوكلا بكل يعني خلقه سبحانه وتعالى. وإذا توكلت عليه يكفيك، فيكفيك الله تبارك وتعالى من كل ما أهمك، كفى به، لا تحتاج مع الله تبارك وتعالى إلى غيره لتنال خيرا أو تدفع مكروها، بل الله يكفيك. الله تبارك وتعالى هو حسب المؤمن وهو كافيه، وكفى به وكيلا سبحانه وتعالى. إذا توكلت عليه فكفى به أن يكون هو القائم بكل الشؤون سبحانه وتعالى. هذه مقدمة لهذه السورة، وكلها يعني فتحت بالخطاب، بتوجيه هذا الخطاب إلى النبي صلوات الله وسلامه عليه في هذه الثلاث آيات. في الآية الأولى الأمر بتقوى الله وعدم إطاعة
الكفار والمنافقين، وفي الثانية باتباع ما أنزله الله تبارك وتعالى، والأمر الآية الثالثة في يعني تسليم النتائج كلها إلى الله تبارك وتعالى والتوكل عليه. ثم قال جل وعلا: ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. هذه ثلاث أمور من يعني الباطل والكذب كان يقولها الناس، الله تبارك وتعالى نفاها وأخبر بأنها من الكذب والزور. قال: ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، كما كان يزعم بعض الناس أن هناك من الناس من له قلبين يفكر بهما، وبالتالي الذي يحمل قلبين كما كان يقول بعضهم: أنا لي قلبين، يعني قلب واحد يعني يفهم أكثر مما يفهم يعني به محمد صلوات الله وسلامه عليه. وكما كان رجل من العرب يعني يقال إن له قلبين من كثرة يعني من سعة إدراكه وسعة حافظته، وأن هذا الرجل شهد بدرا ثم إنه كان من الفارين يوم بدر، فالتقى بأبي سفيان الذي كان قد انحاز بإبله وقافلته، وجده أبو سفيان فار وراجع، ووجد أن أحد نعليه في رجله والنعل الآخر في يده، حامل نعل واحدة في يده والنعل الآخر في رجله وهو فار جاي. وصل إلى أبي سفيان فقال له أبو سفيان: يعني ما شأن الناس؟ فقال: هم بين مقتول وهارب، يعني واحد مقتول في بدر وواحد هارب اللي هم الكفار. فقال له: فما شأننا عليك؟ يعني نعل بيدك ونعل برجلك. قال: ايش فيهم؟ قال: والله ما ظننت إلا أنهما في رجلي. قال: كنت أفكر الاثنين في رجلي. فهذا ذاهل عن نعله ما يعرفها. فهذا من الذي كان يقول بأن لي قلبين أو لي قلبان. فمن الكذب والزور أن يقال بأن لرجل قلبين. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، بل خلق الله تبارك وتعالى كل خلقه بكل إنسان له قلب واحد، والقلب هو محل التفكير. وقول الله من قلبين في جوفه، القلب لا يكون إلا في الجوف، لكن هذا من باب التأكيد، كما قال تبارك وتعالى: فإنها لا تعمل الأبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور. فقال القلوب التي في الصدور، والقلب يكون في الصدر، وإنما تأكيد هذا. فما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، القلب محل العقل، وبالتالي يكون له عقلان يدرك بهما، فيكون أوسع من الناس وأعلى من الناس فهما. فهذه واحدة من الزور والباطل الذي يقوله الناس وليس له حقيقة. وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، هذه كذلك أمر من الباطل كان تفعله العرب وهو لا حقيقة له، وهو أن الزوج إذا كره زوجته ولم يردها يقول لها: أنت علي كظهر أمي، يعني ظهر أمي حرام، وبالتالي لا يحل. كان عندهم طبعا من أعظم الزور أن يعلو الإنسان يعني ظهر أمه، للمقصود يعني أن يفترشها كما تفترش الزوجة. يعني قيل أنه يعبر بالظهر عن البطن، كانوا يستقبحون أن يقول: أنت علي كبطن أمي، لقرب الفرج من البطن، فيقول: أنت علي كظهر أمي، ولأن الظهر هو يعني عمود البطن. والمعنى أنك يعني حرام علي كحرمة أمي علي. فهذا القول كذلك الله تبارك وتعالى أخبر أنه من الزور والبهتان، لأنه لا يمكن أن تكون الزوجة كالأم. فالأم هذا أمر في النسب وحرمها الله تبارك وتعالى، يعني الحرمة بها بحرمة النسب. وأما الزوجة فإن الله تبارك وتعالى قد أحلها، وهي يعني الزوجة غير الأم، هذه تختلف عن هذه. فالذي يجعل زوجته وهي زوجته يجعلها بعد ذلك، بعد أن يكون هي زوجته وقد كانت هي فراشه، يجعلها بعد ذلك أنها يعني في الحرمة مثل أمه، كلام أخرج كلام بهذا، وأن هذا الكلام لا يغير يعني الحقائق. قال جل وعلا: وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن. ومعنى تظاهرون منهن يعني تحرمونهن، وتقول يقول الشخص
لزوجته أنت علي كظهر أمي. أمهاتكم لا تكون أما بهذه الكلمة، لا تخرج من كونها زوجة لتكون يعني كأمه بهذه الكلمة. فهذه الثانية. والثالثة قال جل وعلا: وما جعل أدعياكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم وما جعل أدعياكم. أدعياكم جمع دعي، والدعي هو الذي يدعى، فيقول الإنسان إن هذا ابني وليس بابنه. وكانت العرب تستلحق يعني بها يعني غير أبنائها بطرق كثيرة، منها أن الشخص كان إذا وجد يعني ولدا فيه صفات النجابة والحسن والجمال يستلحقه يعطيه اسمه ويستلحقه به. وكذلك كانت العرب يغير بعضهم على بعض ويسبون، وإذا جاءوا بمثل هذا السبي كان أحيانا إذا يعني يأخذونه سبيا ثم أحيانا يمنون عليه بالحرية ثم يلحقونه ويقولون هذا فلان ابن فلان، وهم يعلمون أنه ليس يعني هو ابنه ولكن يعطيه اسمه. كزيد بن حارثة رضي الله تعالى عنه، فإن زيد قد سرق، كان في غارات المشركين قبل البعثة، هو يرجع إلى قبيلة كلب، واشتراه حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه وأهداه إلى عمته خديجة بنت خويلد رضي الله تعالى عنها. ثم إن خديجة رضي الله تعالى عنها أهدت زيد إلى النبي صلوات الله وسلامه عليه، وكان النبي يكبره بنحو 10 سنين. فلما جاء أبوه يبحث عنه وجده عند النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وجده في مكة بقى يبحث عنه، ابن سرق منه، فوجده أنه قد بيع في مكة وسأل عنه حتى عرف أنه قد أصبح في دار النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا قبل البعثة. فلما جاء إلى النبي يطلب ابنه، فالنبي قال له: خير، إن اختارك فخذ. فزيد رضي الله تعالى عنه لم يختاره، وإنما اختار أن يبقى مع النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا لما يعني جعل الله له من الكرامة. فبقي في حجر النبي صلى الله عليه وسلم، وكان الناس يطلق عليه زيد بن محمد، بقي على هذا النحو. ولما هاجر النبي إلى المدينة ما كانوا يعرفون إلا أن زيد هو ابن النبي صلوات الله وسلامه عليه، والحال أنه ليس ابنه، وأبوه معروف زيد بن حارثة، وهذه قصته. فكانوا يدعونه على يعني الشأن الذي كان في الجاهلية، المتبنى يطلق عليه اسم من يتبناه فيقولون فلان ابن فلان. فقال جل وعلا: وما جعل أدعياكم أبناءكم. ما جعل الدعي الذي تدعونه أنه تدعي فيه أنه ابنك هو ليس بابنك، اللي هو المتبنى. ذلكم قولكم بأفواه. ذلكم هذا قولكم بأفواه، هذا قول بالفم. فقول الإنسان إن هذا ابني لا يغير الحقيقة من أن له أب غيره، وكذلك قول الرجل لزوجته أنت علي كظهر أمي قول، لكن هذا القول لا يغير الحقيقة أن الزوجة غير الأم. ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق. وبالتالي يأمركم بالصدق، وأن يكون كل قول يعني مقولا على حقيقته. والله يقول الحق وهو يهدي السبيل، هو يرشد إلى السبيل الصحيح، السبيل الطريق المستقيم الذي هو طريق الله تبارك وتعالى. والله يقول الحق وهو يهدي السبيل، هو سبيل النجاة وسبيل الخير. أما هذه السبل سبل الضلال، من أن يكون فيها قول الزور وقول الباطل وتبديل الحقائق بمجرد كلام يخرج يعني من الفم، فهذا يعني غير سبيل الله تبارك وتعالى. والله يقول الحق وهدي السبيل. ثم أرشد الله بعد ذلك إلى يعني الحق في هذه الأمور، فقال: ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. ادعوهم لآبائهم، ادعوا هؤلاء الأدعياء لآبائهم، فالولد يدعى إلى أبيه في النسب وليس إلى أبيه في الدعوة والتبني. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. هذه دعوة الولد إلى آبائه في النسب هو أقسط عند الله وأعدل.
هذا الأعدل والأولى عند الله تبارك وتعالى في ميزان الله تبارك وتعالى أن يدعى كل إنسان إلى أبيه الحقيقي. فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم. إن لم تعلموا آباءهم كان قد أخذ لقيطا لا يعرف له أب، ألقته أمه ولا ألقدت، أو كان في غزو وترك يعني الناس أولادهم وفروا يمينا وشمالا ثم أخذ هؤلاء الأولاد، أو كان ضائعا تائها وأخذ وهو صغير فتبناه من تبناه بعد ذلك. ففي هناك حالات كثيرة ممكن أن يلتقط فيها ويؤخذ فيها يعني الذرية الصغار قبل أن يعرفوا آباءهم، وقبل أن وكذلك دون أن يعرف أحد من المحيطين بهم هذا الولد اللقيط ابن من. فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين، فيكون أخوكم في الدين مسلم نشأ مع المسلمين فيكون أخ لكم في الدين، فنقول فلان مولى بني فلان أو أخو بني فلان. ومواليكم، ومواليكم المولى هو يعني الذي يقوم بينك وبينه يعني عهد أو عقد تجعله يواليك وأنت تواليه. والمولى الناصر والمحب والصديق. والعرب تطلق المولى على الخادم يعني على عبيدهم وأرقائهم، وتطلق المولى على السيد فيكون هو مولى القوم يعني سيدهم، ومولى بني فلان اللي هو عبدهم وخادمهم، والمولى الحليف هؤلاء موالي بني فلان. والعلاقة بين هذه أن كل من قامت بينك وبينه علاقة تجعله يواليك وأنت تواليه هذا مولى. فمواليكم يعني يكونوا هؤلاء الذين كانوا في باب العبيد والإرقاء، أو هم في باب من تبنيتموهم هم مولى. فإذا يقال فلان مولى فلان أو أخو فلان أو أخو بني فلان. قال جل وعلا: وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به. هذا رفع من الله تبارك وتعالى للإثم والحرج في وقوع الخطأ في هذا. وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به من نسبة الشخص إلى غير آبائه أو نحو ذلك، لأنه في الأمور هذه ستحكم فيها بالظاهر، وأما الحقائق فإن علمها إلى الله تبارك وتعالى. فإذا وقع الخطأ في هذا فإنه عند الله تبارك وتعالى مغفور. وليس عليكم جناح، الجناح هو الإثم والعقوبة والمؤاخذة فيما أخطأتم به، ولكن ما تعمدت قلوب. لكن أن يؤاخذكم الله ويكون عليكم جناح هنا فيما تعمدت قلوبكم أن تقولوا الزور. تعمدت قلوبكم تعلم أن هذا ليس أن هذا الغلام ليس أبوه هذا المنسوب إليه، ثم تنسبونه وأنتم تعلمون أنكم تكذبون فيها وأن هذا ليس الحقيقة. ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. وكان الله غفورا رحيما، لا يؤاخذكم فيما أخطأتم به ولا يؤاخذكم فيما سلف، ويعفو ويغفر سبحانه وتعالى. هذا من يعني عفوه ومغفرته سبحانه وتعالى. وأصل المغفرة هو الستر والتغطية، يعني غفور يستر العيوب سبحانه وتعالى، رحيم بعباده سبحانه وتعالى لا يؤاخذهم يعني ما أخطأوا فيه. ثم قال جل وعلا: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد بن عبد الله أولى بالمؤمنين جميعهم من أنفسهم، يعني أولى من كل إنسان بنفسه. يجب أن يكون أحب إلى كل مؤمن من نفسه، ثم إنه أولى من كل مؤمن بنفسه أحرص على منفعة كل مؤمن من نفسه التي بين جنبيه صلوات الله والسلام عليه. قد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فالنبي أولى من كل مؤمن بنفسه، يعني أحق وأجدر في أن يسعى في كل نفس
بما يحصل لها من الخير وما يدفع عنها من الشر أكثر من حرص الإنسان على منفعته لنفسه بنفسه. الإنسان يحب نفسه ويسعى في مصالحها، في جلب الخير لها ودفع الضر عنها. النبي أحرص عليك منك على نفسك، هذه واحدة. وكذلك النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، يعني محبة وتقديما. يجب على كل مؤمن أن يقدم النبي يعني على كل أحد، حتى على نفسه التي بين جنبيه، لأنه ما من خير أتاه إلا من طريق هذا النبي صلوات الله وسلامه عليه. الله جعله هو مصدر الخير لعباده المؤمنين، وكذلك دفع كل الشر عنهم، فلذلك هو أولى، يجب أن يكون أولى بالمحبة من كل أحد حتى من نفس الإنسان. وفي الحديث: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. وقال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: والله يا رسول الله إني لا أحبك أكثر من الناس كلهم إلا من نفسي. فقال له: لا يا عمر. فقال: والله إنك لأحب إلي من نفسي الآن من نفسي. فقال: الآن يا عمر. فهذه مقالة الله تبارك وتعالى، قول الله عز وجل: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. عند نفس الإنسان يجب أن يحب النبي أولى من كل أحد، حتى من نفسه التي بين جنبيه. وكذلك حال الرسول صلى الله عليه وسلم، فإن النبي أحرص على منفعة كل أحد من نفسه التي بين جنبيه. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. قرأ بعض الصحابة: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وهو أب لهم، هو بمنزلة الأب لهم صلوات الله وسلامه عليه، احتراما وتقديرا وتقديسا ومكانة صلوات الله وسلامه عليه. وأزواجه أمهاتهم، أزواجه زوجات النبي صلى الله عليه وسلم هم بالنسبة لعموم المؤمنين أمهات المؤمنين في الاحترام والتقدير والتقديس والمكانة. ومن أجل ذلك حرم الله تبارك وتعالى على المؤمنين أن يتزوجوا نساء النبي بعد وفاته أو بعد طلاقه لإحداهن صلوات الله وسلم. فإذا طلق النبي امرأة أو توفي عنها فإنها لا تحل لأحد من المؤمنين بعده صلوات الله والسلام عليه، كما سيأتي في السورة: وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم عند الله عظيم، لأنهن في المكانة كحرمتهن كحرمة الأمهات، بل أعظم من حرمة الأمهات النسب. وأزواجه أمهاتهم. ثم قال جل وعلا: وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. أولو الأرحام أهل القرابة، أولو أصحاب الأرحام اللي هم أهل القرابة الذين يلتقون عند رحم واحدة، والرحم منبت الولد، فكل من يلتقون في رحم واحدة وإن تباعدوا فإنهم بالتالي يكونون من أولي الأرحام. فأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين، بعضهم أولى ببعض. وبهذا ينتقل الميراث. كان الميراث أولا إنما هو الميراث للحليف وللمتبنى ولمن تقوم بينه وبين الإنسان، من يختاره الإنسان ليكون صديقا ووليا له. لكن الله تبارك وتعالى أبطل هذا وجعل الميراث لأولي الأرحام في الأبناء والآباء وفي الإخوة وفي من بعدهم من العصبة وأولي الأرحام. وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض، أكثر ولاية بعضهم ببعض في الولاية في المحبة والنصرة. ثم والله جعل الميراث بعد ذلك فيهم في كتاب الله، في كتاب الله ما كتبه الله تبارك وتعالى في دينه وشرعه سبحانه وتعالى. أولى من المؤمنين والمهاجرين، أولى من المؤمنين والمهاجرين. وكان النبي آخي بين المؤمنين وبين المهاجر والأنصار، وبين المهاجرين بعضهم مع بعض والمهاجر والأنصار، حتى تكون بينهم لحمة وتعاون وموالاة بينهم، وكانوا يتوارثون بهذا العقد، عقد الموالاة. والله تبارك وتعالى بعد ذلك أبطل التوارث بهذا العقد وأبقى الموالاة والمحبة به. قال: إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. إلا أن يفعل الإنسان إلى وليه
يعني معاهده والذي تآخى معه معروف غير يعني الميراث، كان ذلك في الكتاب مسطورا. كان الله تبارك وتعالى قد كتب هذا في كتابه. نعود إن شاء الله إلى هذه الآية يعني في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.